ما هي الأعشاب التي يمكن أن تساعد في تخفيف السعال؟ ما هو السعال؟ هو أمر طبيعي يقوم به الإنسان للتخلص من الحساسية والبلغم الزائد من الحنجرة، ومن أهم أسباب السعال الحساسية، العدوى الفيروسية أو البكتيرية، وبعض الأمراض الأخرى. وهناك عدد من الطرق لعلاج السعال أو التهاب الحلق باستخدام الأعشاب، ولكنها لا تغني عن استشارة الطبيب، ومن أهمها النعناع. ويمكن الاستفادة من أوراق النعناع بشربها كمشروب دافئ، أو عن طريق استنشاق أو شم البخار الصاعد أثناء الغلي. البابونج. يعتبر البابونج علاجاً فعالاً لعدد من الأمراض، ويساعد في الحد من تكرر السعال. الزنجبيل. يساعد الزنجبيل في التخفيف من الالتهابات والسعال، وحتى نزيد من فعاليته يتم إضافة ملعقتين من الزنجبيل المبشور إلى كوب من شاي البابونج، ويتم تناوله مرتين يومياً كمشروب دافئ. الزعتر. يستخدم الزعتر في علاج أمراض الجهاز التنفسي، حيث تحتوي أوراق الزعتر على مركبات تساعد على إرخاء عضلات الحنجرة وتخفيف الالتهاب، ويتم إضافة ملعقتين من أوراق الزعتر إلى كوب من الماء المغلي وتغطيته لمدة 10 دقائق، ومن ثم تناوله. يا إلهي، إنني أعاني من السعال والتهاب الحلق. وما هو السعال؟ هو أمر طبيعي يقوم به الإنسان للتخلص من الحساسية والبلغم الزائد من الحنجرة. ربما بسبب مرض معين أو بسبب عدوى فيروسية أو بكتيرية. يجب عليك استشارة الطبيب. لا أحب زيارة الطبيب وتناول الأدوية. لقد قمت بتناول مشروب النعناع الدافئ واستنشاق بخاره، وأشعر ببعض التحسن. لقد تذكرت جدتي، فقد كانت تحضر لنا بعض المشروبات الدافئة من شاي البابونج، فهو يساعد على تخفيف الالتهاب. ويضاف إليه ملعقتان من الزنجبيل لتخفيف السعال. وأقوم أيضا بغلي أوراق الزعتر، فهو يساعد في علاج أمراض الجهاز التنفسي. جيد، ولكن إذا استمر الوضع يجب عليك استشارة الطبيب. أتمنى لك الشفاء العاجل. بالطبع، شكرا لك.